فاطر السماوات راضعان من الغيب والشهادة. اللهم إن علي سيلان وعلي الأخفش كادوا ومكروا بي وأنت خير الماكرين وظنوا أن مكرهم ذكاء منهم. اللهم فأنت حسبي ونعم الوكيل فيهم. اللهم امكر بهم ألف ضعف مما مكروا بي. اللهم رد كيدهم وتفكيرهم عليهم. اللهم رد ظنهم بالذكاء علي أنه ذكاء وظنوا أنك يا الله غير قادر بالمكر بالماكرين. اللهم فأسألك يا رب البيت المعمور أن تكون حسبي ونعم الوكيل فيه. ليت سيلان وعلي الأخفش يا رب إنك على كل شيء قدير استغلوا ضعفي وبعدي وغربتي ومكروا بي فأنت حسبي ونعم الوكيل فيهم. اللهم فأرني فيهم عدلا أرني فيهم قضاك النافذ السريع يا رحم الراحمين إنك على كل شيء قدير. اللهم أرني فيهم قضاك آل سيلان وأسرة سيلان وناصر سيلان وعلي الأخفش. اللهم فإن كلهم كادوا ومكروا بي وأنت خير الماكرين. أنت حسبي ونعم الوكيل. أرجي فيهم عدلك وعذابك ونقمتك فيهم وفي أسرهم الساعة يا رحم الراحمين.